بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحرار نوفمبر العظيم وأحرار كل العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير بمناسبة ثورة فاتح من نوفمبر 1954 المجيدة. خصصت لها حلقة البارحة أو قبل البارحة. الحلقة اليوم حول نتائج استفتاء حول الدستور الجزائري. هل أقول مبروك كبيرة أم مبروك صغيرة؟ يعني مبروك صغيرة التزاما بالواقعية الأرقام. نسبة المشاركة ضعيفة جدا، وصلت إلى 23.7%، يعني مقاطعة كبيرة. والدستور نجح ب 66.8 بنعم على 23.7% من المشاركين في الانتخابات، يعني أقل من ربع المرسمين للانتخابات شاركوا. إذا نأخذ 66.8% من الربع، تقريبا نسبة المشاركين بنعم تتراوح بين 16 و 17% من العدد الجملي للناخبين. لكن هي لا تحسب هكذا، حتى في الديمقراطيات يقول لك نسبة المشاركة حتى ضعيفة، هذه مسألة إجرائية وقانونية وشكلية يمر الاستفتاء. في سويسرا هنا من حيث أحدثكم في جنيف وصلت في بعض الأحيان أقل من 30% نسبة المشاركة. لكن في سويسرا ربما معروف أنه ارهاقنا بكثرة الانتخابات، لأنه ثم الديمقراطية المباشرة في نهارين استفتاء، ساعات نعملوا 4 استفتاءات في العام. لكنهم عندهم طريقة انتخاب بالمراسلة، وليس كيفنا احنا يوم واحد، يوم في الخميس في الجزائر أو يوم الأحد في تونس. لا، هم تنتخب بالمراسلة، يجيك ظرف تضعه وتختار ما تشاء وتضعه في صندوق البريد، وعندك تقريبا شهر أو أكثر لفعل ذلك. طيب، نسبة ضعف المشاركة طبعا تفسر بعاملين: عامل موضوعي وهو كورونا، انتشار كورونا، خوف الناس من الاختلاط، المسافة الاجتماعية، الذهاب والتنقل، وصندوق انتخابات كورونا فعلها أكيد ثم نسبة معينة بسبب كورونا. الثاني دعوة أحزاب نشيطة إلى المقاطعة، أيضا يجب أن نأخذها بعين الاعتبار. لكن حسب رأي خطأ من دعا إلى مقاطعة الاستفتاء لو شارك بلا يستطيع أن يمنع الاستفتاء من المرور. محمد شرفي قال دستور حلال، طبعا هذا كلمة أو مفهوم يلتزم به. طبعا لم تنتهي القصة، مش خلاص الدستور مر، لا، ثم مرحلتين قانونيتين حتى يصبح الدستور إجرائيا وعملياتيا. المرحلة الثانية هي مصادقة المجلس الدستوري على هذا الدستور الجديد. المرحلة الثالثة هي مصادقة رئيس الدولة الجزائري أي السيد عبد المجيد تبون على هذا الدستور. نعرف الآن السيد عبد المجيد تبون مريض، الله يشفيه، ربي يشفيه، هذا ما نستطيع أن نقوله. في ألمانيا حسب المعلومات ننتظر تصريحات رسمية حول تطور الحالة الصحية للرئيس عبد المجيد تبون. لكن في كل الحالات يجب هو أن يوقع أو يصادق على هذا الدستور. يعني أنا اجتهاد خاص مني، ممكن مجلس الدستور يقول والله 23.7% صحيح، هو إجرائيا وقانونيا مر، لكن أيضا بنسبة ضعيفة فلا يعقل. راهو دستور لشعب كامل، في النهاية من صوت بنعم وما 16 إلى 17% كما قلت من عدد الناخبين المحتملين. ممكن تمر من المجلس الدستوري يصدق عليه، يجي رئيس الدولة يقول والله أنا سياسي، وهذا الفرق راهو بين السياسة، بين العلوم السياسية والقانون الدستوري. القانون الدستوري شكلاني، 1 و1 يساوي 2. العلوم السياسية عندها هامش، تنظر في المصلحة العامة، في مصلحة الشعب، عندها هامش من المناورة حتى ولو تعارض ذلك مع القانون. يعني لهذا السبب الدول لا يديرونها رجال القانون فقط، يعني ولو قيس سعيد خريج القانون، لكن الأفضل دائما علماء السياسة، لأنه تبقى السياسة مجال أكبر للمناورة من النص الحرفي الذي أنت تطبقه آليا وبدون التفكير في تبعاته. طيب، يعني إذا ثم إمكانية أن الرئيس قيس سعيد لا يصادق على الدستور. لماذا؟ عنده مبرر، وهو الشعبية يعني 23.7% نسبة
ليست كبيرة، إذن نجمد العملية أو نعدل نسخة أخرى لاستفتاء دستور آخر إلى آخره. كلها في الشك قد لكن من المسألة القانونية البحث مر على الأقل في المرحلة الأولى، وهو الاستفتاء الشعبي. طيب الآن حول النقاط التي أثارت الخوف والبلبلة، وأنا شفت طبعا المبالغات. مرة أخرى نقول يا أخوة يا الخوة، ما تسمعوش كثيرا الناس أول شيء غير مختصة في الجزائر. تجي واحد بالمشرق العربي يبدأ يهز وينفض وتقسيم الجزائر قطعات وعودة الاستعمار وفرنسا وحرب مع اسبانيا وكلام فاضي، وعاد ما جيت تبون آخر رئيس للجزائر ستتفكك. يعني من يقدم مساهمة علمية يجب أن يكون مختص بالبلد، يعني تما، ثم يكون مع عالم سياسة يعني ملم بالأنظمة السياسية المقارنة وأنواعها وطبيعتها وإلى آخره، أو رجل قانون دستوري فيستطيع أن يتحدث في مثل هذه المواضيع الدقيقة من الناحية العلمية. ما الآن للأسف سواء اليوتيوب والفضائيات العربية عند العرب برا والله لا جانب هنا ديما يقول لك عالم سياسة، بوليتولوج، سوسيولوج، هيستوريان، ايكونوميست، يعني مؤرخ، عالم سياسة، عالم اجتماع، رجل قانون. الفضائيات العربية قيد محلل سياسي. لحد الآن لم أفهم ما معنى محلل سياسي. يعني محلل ماتش كرة مثل محلل رياضي عملوها محلل سياسي، هذا ما فهمته. ما فيش حاجة اسمها محلل سياسي. يا عالم سياسة بوليتولوج، يعني اشتغلت وعملت في العلوم السياسية وهي مادة تدرس في الجامعات، يا مؤرخ يا عالم اجتماع. لكن محلل سياسي ما معنى محلل رياضي؟ هذه راهي خاصة فقط بالمنطقة العربية للأسف، بالجهل المقدس المنتشر عربي، غير موجودة مثلا هنا في الإعلام الغربي، وعمره ما يطرح شيء اسمه محلل سياسة، عنده عالم سياسة. المهم فلا تستمعوا لمثل هذه المواضيع. طبعا هذا الدستور أنا كقراءتي الأولى لي أريد أن أعطيه يافطة كبيرة، هو نقلة أخرى نوعية نحو الليبرالية. لأنه نعرف أن الدستور الجزائري دستور ثورة وما بعد الثورة، خاصة المرحلة البومديانية عفوا، هو دستور ثوري اشتراكي. الجيش يلعب دورا في بناء المجتمع الاشتراكي كما قلنا في حلقة سابقة. الضابط العسكري عقيد في الجيش الجزائري يحضر في اجتماعات اللجنة المركزية لحزب جبهة التحرير الوطني ويساهم بالانتخاب في إطار تصور آخر للمجتمع. بعد أحداث أكتوبر 1988 ويبدو أنه تم تغذيتها من قبل جناح ليبرالي في السلطة الجزائرية لتصفية ما سمي صقور جبهة التحرير الوطني ذاك محمد الشريف السعدية وغيره المتشبثون بالاشتراكية. فإذا دستور 1989 هو الذي فتح الباب إلى الليبرالية والتعددية السياسية والتعددية الحزبية، والجيش لم يعد يشارك في الحياة السياسية. هذا دستور 89. الآن نقطة أخرى أيضا وخطوة أخرى نحو الليبرالية السياسية. ثم 6 نقاط سأتعرض لهم الآن، وسوف نحكي في الآخر على النقطة الحساسة هي الأمازيغية والهوية، والتي هي أصبحت يعني الثقل الأساسي للدستور. يعني تم نسيان كل النقاط تقريبا وأصبحت أو اختزلت في هذه النقطة. بالنسبة ل6 نقاط سأتحدث فيها. أولا دستور الحراك الشعبي، يعني دستور الثورة 22 فبراير 2019، والتي دخلت في الديباجة الدستور قيام نوفمبر بين نوفمبر، ثم حراك الذي أسقط حكم بوتفليقة في 2 أبريل 2019 دخلت في الديباجة. وهذا شيء جيد، هذا اعتراف بأن عاد مجيد تبون نفسه والمشرعون والذين يعني كتبوا الدستور هم نتيجة لهذا الحراك. لو لم يكن هذا الحراك لما حدث أصلا هذا الدستور وهذا الحديث وهذه النقاط. النقطة الثانية حول الجيش، أي يحق للجيش الجزائري أن يتدخل خارجيا في إطار الأمم المتحدة وفي أوتار منظمة الاتحاد الأفريقي إلى آخره. طبعا هذه ثم المعاو، ثم تعرفوا آخر الحروب التي شارك فيها الجيش الوطني الشعبي الجزائري في أكتوبر 1973 وقبل البلاء الحسن، وخصصت أكثر من حلقة حول هذا الموضوع. من ساعتها يعني
هواري بومدين رحمه الله حس أن أنور السادات خدعه وخان القضية رغم كل ما قدمته الجزائر من شهداء ومشاركة، فإذا به يربط علاقاته مع كيسنجر ومع الإسرائيليين إلى آخره، وإذا في كامب ديفيد. المهم أن الجيش الوطني الشعب الجزائري لا يقاتل خروج حدوده، لكن الأمور تطورت. أنا شخصيا أعتقد أن الوضع الجيوسياسي في المنطقة لم يصبح مثل السابق. يعني الجزائر عندها من جهتين، عندها مالي تشتعل وإرهاب وغموض في الوضع السياسي وعدم استقرار، وعندها ليبيا أيضا حرب أهلية دامية وتدخل الحلف الأطلسي والاثنين على حدودها. فإذا في إطار الاتحاد الأفريقي من الممكن الجيش الوطني الشعب الجزائري يتدخل خارج حدود، خاصة وأنه جيش قوي فعلا عملياتي وليس جيش ديكور وجيش أوسمة مثل جيش السعود والثاني والنياشين يحطوا فيها، هم أصلا ما دخلوش معركة حومة يعني أصلا. فإذا هو جيش قوي جدا. هذا الجيش ربما تأتيه في بعض الأحيان إمكانية القتال خارج أراضيه حماية لأراضيه، لأنه حسب رأي تدخل الجزائر في ليبيا أو في مالي وحماية للجزائر، يعني هو كانوا قتال داخلي ودفاعا عن الجزائر. أرجو أن نتفهم هذه النقطة. النقطة الثالثة: إقرار ألزامية إسناد رئاسة الحكومة للأغلبية البرلمانية لأول مرة بعد أن كان رئيس الجمهورية حرا في تعيين شخصية من خارج حزب أو تحالف الأغلبية. هذه مسألة هامة جدا. أنا نقترب، تعرفوا النظام السياسي الجزائري والنظام الرئاسي. التونسي نظام برلماني معدل، لأنه السلطة التنفيذية في تونس برأسين: رئيس الدولة منتخب بشكل مباشر لكن صلاحياته فقط في الخارجية والدفاع، ورئيس حكومة ليس منتخب مباشرة ولكن يأتي من الحزب الأول الفائز ومن الكتلة المسيطرة على البرلمان. الآن بالنقطة هذه يصبح قريبا جدا للدستور الفرنسي في الواقع وللسياسة الفرنسية. يعني ساعات تقع التعايش، مثلا نقولوا نعد بجيت تبون وجبهة التحرير الوطني ونجح حزب آخر عنده الأغلبية في البرلمان، هذا الحزب الآخر البرلماني هو الذي يختار منه رئاسة الحكومة، هو الوزير الأول حاليا. فعودوها حتى ما نقولوش مجيد تبون يقول أنا رئيس كل جزائري. يعني رئيس الحكومة في كل حالاته الوزير الأول، هذا الوزير الأول لحد الآن في الجزائر مطالب بأن يأتي من الكتلة الفائزة الأولى في البرلمان، هي التي تقترح الوزير الأول، وليس رئيس الدولة الذي يعين ما يشاء سواء مستقل كوزير أول أو حتى من حزب لم يفوز في الانتخابات، هو حر. لا، في الدستور الجديد يصبح للبرلمان صلاحية، وهذه شيء هام جدا حسب رأي، هو نوع من يصبح حسب رأي نوع من النظام الرئاسي المعدل. يصبح نظام السياسي الجزائري بهذا الدستور نظام رئاسي معدل يقابل النظام التونسي نظام برلماني معدل، لأنه الكفة في النهاية ترجح لرئيس الدولة في الجزائر، لكن مع تحديد صلاحياته في تونس ترجح الكفة صلاحيات للبرلمان مع تحديد صلاحياته، لأنه رئيس الدولة كما قلت في تونس أيضا ينتخب من الشعب مباشرة. النقطة الرابعة: استحداث وضع خاص لتسيير البلديات التي تعاني من ضعف التنمية، تجسد هذا العبارة التي تقول: تقوم العلاقات بين الدولة والجماعات الإقليمية على مبادئ لا مركزية وعدم التركيز. هذه نقطة قوبلت أيضا بانتقاد شديد جدا. والله أنا مع اللامركزي، أنا نعيش تو أكثر 26 سنة في سويسرا، قوتهم في اللامركزي. إيش معناتها؟ من المدينة هذه أنا بنحكي لكم، أنا الذي انتخب رئيس البلدية الميري، وفي سويسرا هذه كان فرنسا عندها بريفكتور، عندها ازدواجية الإدارة، إدارة محلية منتخبة والدولة عن طريق البريفكتور الإدارة موجودة. لا، مثلا في سويسرا السلطة المحلية هي كل في الكل، السلطة المحلية هي الأساسية، لا توجد سلطة تنافسها. بمعنى لا مركزية. راه الجزائر العاصمة لا تستطيع أن تحل مشاكل غرداية ومشاكل تزيوز ومشاكل لغواط ومشاكل سوف ومشاكل قسنطينة ومشاكل بجاية ومشاكل برج بوعريج ومشاكل بشار ومشاكل ما تقدرش. ديما المركزية، حتى المركزية لا يفهم الخصاص. واحد جالس في وزارة الداخلية في الجزائر العاصمة وعنده ملف أحداث مثلا غرداية وأحداث في تزويز وأحداث في كذا، ويلزم هو يحلها وكل شيء مربوط به. هذا
يعرقل الدولة ويتعب الدولة ويتعب المركز نفسه اللي هو العاصمة. وهذا ما نديت به في تونس من اليوم الأول من الثورة 2011. قلت لهم اللا مركزية، السلطة المحلية تكون منتخبة ولا مركزية. خلينا نخفوا على العاصمة التي تكثر عليها الملفات وكثيرا ما لا تفهمها أصلا. فإذا جماعات محلية تحل مشاكلها بنفسها. اللامركزية أنا شخصيا معها في أي دستور في العالم وليس في دستور الجزائر. خامسا، طبعا في النقطة هذه ثم مخاوف من هذه جد تقسيم الجزائر والماك يحب يستقل بالقبائل وبتزي وزوة. شوف أنا لست خافا على تقسيم الجزائر، مستحيل تقسم الجزائر. وشنو تزي وزوة؟ كيف ستعيش لو تستقل؟ فرضا يا سيدي كيف مش يعيش؟ فرنسا ستدفع لها، فرنسا ستنفق عليها. فرنسا فلس والله سنتيم واحد اللي جاء من فرنسا. يعني الدولة الجزائرية مصدرها الأساسي هو من بترول الجنوب حاسي مسعود وصناعة تراك، وهي التي تقوم بإعادة توزيع الثروة وتمويل المشاريع في تيزي وزو أو غيرها. فلا خوف من ذلك أصلا. أول شيء في تيزي وزو قبائل كثير من الوطنيين، مثلا جبهة القوى الاشتراكية الله يرحمه حسين نايت أحمد، هذا مواطنين يعني يشاركوا في الثورة، وأكثر الناس احتفلوا بثورة نوفمبر 1954، وكانت معقل الثورة مع كريم بلقاسم قبل حتى من أواخر الأربعينات من القرن الماضي. إذا لا خوف، كلام فاضي. هذه تقسيم الجزائر وستقسم صحيح. ثم مشروع غربي لتفتيت دول عربية سايكس بيكو 2 حكيت عليه في كتبي. صحيح الجزائر ليبيا يحبوا يقسموها 3 دول، برقة في الشرق وفزار في الجنوب، وسوريا أرادوا أن يقسموها والعراق. ونذكروا تصريحات برنار باجولي مسؤول المخابرات الخارجية الفرنسية دي جي اس او في أمريكا في واشنطن في 25 أكتوبر 2015 أو 27 أكتوبر 2015 عفوا، يقول بالحرف الواحد انسوا خرائط سوريا والعراق قديمة، ثم خرائط جديدة تشكل. يعني صحيح الغرب يدفع نحو هذه النعارات الجهوية والقبلية والعروشية ويسعى إلى تقسيم المقسم. هذا الشيء صحيح، لكن الجزائر بعيدة عنكم، لا تستطيعون أن تحققوا فيها أهدافها، لأنه قيام نوفمبر قوية جدا عند شاوية، عند قبائل كبرى في تيزي وزو، قبائل صغرى في بجاية، عرب تارقي شلحي. الوطنية الجزائرية الناسيوناليزم، وطنية فاتح من نوفمبر هي التي تبني لحمة الجزائريين وتمنع أي شيء ممكن يؤدي إلى انفصال. طيب النقطة الخامسة هذه هامة أيضا. النقطة الخامسة منع الترشح لرئاسة الجمهورية لأكثر من عهدتين 5 سنوات لكل واحدة، سواء متتاليتين أو منفصلتين. مثلا الرئيس عبد المجيد تبون مثلا المرة القادمة لا يترشح، يستطيع أن يترشح المرة اللي بعدها أو مرتين فقط، يعني لا أكثر. ولأنه المشكلة والكارثة اللي وقعت مع بوتفليقة أنه عمل العادة الثالثة أولى 2 ده إعادة في الدستور على المقاس. هذا هو الإشكال. والله أي دستور في العالم مهما كان ضعيف لما يطبق دون تفصيله على المقاس الرئيس والحاكم يكونوا دائما دستور على الأقل عادل من ناحية تطبيقه على الجميع. لكن اللي يقع هو الإشكال. فالآن في الدستور واضحة أي رئيس لا يحق له أن يكون رئيسا إلا مرتين متتاليتين أو منفصلة، يعني يترشح الآن مرة ثانية ما يترشحش، بعدها مثلا يترشح. في كل الحالات عنده 5 سنوات 5 سنوات 10 سنوات لا أكثر. مثلا أمريكا، ولو مش عرف في أمريكا ليس قانون ليس في الدستور أنه رئيس الدولة مرتين وينسحب من الحياة السياسية، يعني ينسحب من الترشح لرئاسة الدولة. النقطة السادسة هذه أيضا هامة، منع توقيف نشاط وسائل الإعلام وحل الأحزاب والجمعيات إلا بقرار قضائي. يعني تنتهي حكاية التليفون أو وزير العدل هو الذي يتحكم، ورئيس حكومة ورئيس الدولة، يعني وزير أول رئيس حكومة في تونس. في الجزائر عندنا وزير أول هو الذي يتحكم. يلزم قرار قضائي لإيقاف صحيفة لإيقاف تلفزيون، لأن وقعت تصفيات كثيرة في الفترة الأخيرة في عهد سعيد بوتفليقة، لا أقول حتى في عهد الرئيس عبد العزيز بوتفليقة، لكن في عهد سعيد بوتفليقة هذه التلفزيونات تغلق وهذه التدخل وهذه صحف تمنع عليها الإشهار وإلى آخره بسلطة غير مرئية وغير دستورية. قال عليها الراحل أحمد قيد صالح الله يرحمه، قال جماعة غير دستورية تحكم في غرف مظلمة. هذه هي أنه
بالتليفونات تضرب هذا أمنع هذا. فالآن أصبحت موجودة في الدستور، يعني صحيفة أو مجلة أو تلفزيون ولا أنا أحتاج إلى قرار قضائي وليس قضاء سياسي، قرار سياسي وإن جاء من رئيس حكومة من الوزير الأول أو جاء من رئيس الدولة. طبعا النقطة أيضا التي أثارت الكثير من الحساسية هي الأمازيغية والهوية، وهل تعمم اللغة. هي تم دستورتها في الدستور السابق. أنا طبعا من أنصار التعايش السلمي. رسالة الإخوة بربر أمازيغ كما يشاءون أناديهم، القبائل تحديدا، القبائل بالذات القبائل الكبرى تزوزوا، راهي ليست العربية عدوتكم، راهي الفرنسية اللي حاربها فرنسا التي حاربها كريم بالقاسم وحسين أيت أحمد والدولية الثالثة التي أبلت البلاء حسن، ونحن نحتفل بثورة نوفمبر. بمعنى أنا لا أفهم إلى حد الآن صراع بين الأمازيغية والعربية. أفهم صراع بين العربية والفرنسية، أفهم صراع بين الأمازيغية والفرنسية. أنا شاهدها راه عندنا مع القنوات المغربية والجزائرية بالأمازيغية، تلتقط وذني كثير من الكلمات بالعربية نفهمها، كما الأرامية لما شاهدت فيلم باشن اوف ذا كريست لميل جيبسون بالأرامية، لأنه أنا في السينما في جنيف كان بالأرامية، يعني لا فرنسية ولا سوتيتري يعني تحت فرنسية، ففهمت تقريبا 20% من الكلمات لأنها عربية. فأنتم نفس الشيء أمازيغ. المشكلة مع فرنسا والفرنسية وليست المشكلة مع العربية. فهل أنتم تدافعون عن الهوية الأمازيغية أم عن الفرنسية؟ وهذا فرق كبير جدا، لأن الأمازيغية هذا جزء لا يتجزأ من الهوية العامة. وأنا شخصيا من عرش جلاس من تونس، نقولوا عرش ما نقولش قبيلة، الخليج والمشرق عندهم قبائل نحن نقولوا عروش. من عرش جلاس اللي هو عرش بربري، ويقولوا عندنا علاقة بالشاوية وامتداد للشاوية في الجزائر. ولم أحس أبدا على الأقل في تونس، لأنه لم تستطيع فرنسا أن تغذيها، أنني في صراع مع العربية واللغة العربية ومع العروبة ومع الإسلام ومع لا. أنا أعرف أن الفرنسية هجينة دخيلة في المنطقة سواء تونس أو الجزائر والمغرب، لغة تحتل المرتبة التاسعة عالمية ودرسوا فيها كأنها لغة أولى تاسعة عالميا سبحان الله. والاقتصاد الفرنسي اليوم السابع عالميا، بعد 10 سنوات مش يصير التاسع عالميا. يعني لا أفهم، أنت إذا فتزي وزو تجي تصرخ وتعيط بالفرنسية، يا أخي علاش بالفرنسية؟ أنت تدافع عن الهوية الأمازيغية، لا تدافع عن الهوية الفرنسية. أنت لست بفرنسي. يعني كما كان الوقت أيام الثورة ثم وحدة وطنية بين العربي والأمازيغي، يد واحدة ضد المستعمر وهو فرنسا. فأنا أفهم، وأحيي أمازيغي يقول أنا ضد الفرنسية، أنا مع الأمازيغية والعربية والإنجليزية. والله هنا تصبح راع ولا تصبح هناك مشكلة. تجي أنت هنا في تيزوزي تقول أنا مع لغتي الأمازيغية وعلى لغة أخواني العربية، والإنجليزية لغة العلوم والانفتاح على العالم، وتذهب لغة الاستعمار إلى الجحيم. هنا أين هو المشكل؟ انتهى. لكن أن تدافع عن الفرنسية وأنت مختبئ وراء الأمازيغية، هنا ثمة مشكل. نذكرك خويا العزيز في تيزي وزو التي حاربت الاستعمار الفرنسي أن الفرنسية لغة رقم 9 عالميا، والاقتصاد الفرنسي 7 عالميا، وأصبح 9 عالميا، ربما 15 و20 و30 بالأرقام الموجودة عندي في النمو الاقتصادي العالمي. في كل الحالات كما قلنا هذا ما حدث. ننتظر الآن في المرحلة الثانية مرحلة المجلس الدستوري، والمرحلة الثالثة والأخيرة مصادقة الرئيس قيس سعيد حتى يصبح الدستور الجديد إجرائيا ومعتمدا في الدولة الجزائرية. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.